في سنة 1938 في جبال الهيمالايا بالتحديد على الحدود ما بين الصين والتبت كان في بعثة استكشافية بقيادة بروفيسور اسمه تشي بوتاي من جامعة بكين، وكانت البعثة الاستكشافية دي مخيمة ما بين الطرق والمنحدرات اللي ما بين جبال الهيمالايا. وفي أثناء ما البعثة دي مقيمة هناك اكتشفوا بعض الكهوف جوه الجبال، والغريب إنهم اكتشفوا كمان إنها كانت مسكونة من زمن بعيد. المهم إن أول شيء لاحظوا فريق البعثة إن شكل الكهوف دي مش عادي، دي كانت محفورة جوه جبال بإتقان شديد، وبين كل كهف والتاني شبكة قنوات معقدة جواها غرفة تخزين، وجدران الكهوف دي نفسها كانت مستقيمة بشكل كبير. اللي اكتشفوا بقى وقلب الدنيا كلها بقى لغز لحد يومنا ده اللي لاقيوه جوه الكهوف دي. أفراد البعثة دي لما دخلوا الكهوف لقوا بعض الآثار وأماكن مخصصة لدفن الجثث، ولقوا كمان هياكل عظمية. لكن الغريب واللي تسبب في حيرتهم إن الهياكل العظمية دي كانت لناس طولهم 122 سم، وده يخلينا نفهم إن أصحاب الهياكل العظمية دي كانوا أقزام، وكانت العظام بتاعتهم هشة ورقيقة جدا، وكان حجم الجمجمة كبير جدا ومش متناسق أبدا مع حجم الجسم. المهم ان في واحد من افراد البعثه قال للبروفيسور تشي بوتاي ان الهياكل العظميه دي شكلها كده جثث القرود ومش للبشر، لكن البروفيسور رفض الراي ده وقال لافراد البعثه ان ما ثبتش في التاريخ او ان حد سمع قبل كده عن ان القرود بيدفنوا موتاهم او حتى ان القرود بيبنوا مقابر. ده غير انهم كمان لقوا جوه الكهوف دي حاجات غريبه تاكد راي البروفيسور. لما دخلوا واستكشفوا الكهوف لقوا رسومات على الحوائط كانت عباره عن نقوش تصويريه للشمس والقمر والنجوم والارض، ولقوا خطوط او نقاط بتربط ما بين المجموعه الشمسيه، يعني استحاله ان اللي بنى المدافن وغرف التخزين دي يكونوا قرود. وبعد الاكتشافات دي كان اهم واغرب اكتشاف اكتشفته البعثه الا وهو مجموعه من الاقراص الحجريه مدفونه في ارض الكهف، لقوا اعداد منها كبيره جدا وصلت ل 716 قرص، وكان قطر القرص حوالي 22 سم و7، وسمكه كان حوالي سنتي و9، والتاريخ الاقراص ده بيوصل من 10 ل 12 ألف سنه. كان موجود في نص القرص بالضبط ثقب كامل للاستداره، وقطر الثقب بيوصل لسنتي و9، وبسبب دقه الاقراص دي خلاهم يقولوا ان اكيد الاقراص دي مصنوعه من خلال مخلوق ذكي. واكتشفوا على اوجه الاقراص الحجريه دي نقوش غريبه كلهم منقوشين بنفس الدقه، ولكن النقوش دي مختلفة عن بعضها. المهم إن في سنة 1962 جه عالم صيني اسمه تسين نوا بدأ يتعرف على أقراص دروبا، وقرر إنه يعرف أسرارها، واكتشف إنها عبارة عن كتابات قديمة محفورة بشكل متقن جدا وصغيرة جدا جدا، يعني علشان تشوفها محتاج ميكروسكوب. وفضل يسأل نفسه يا ترى الأقراص دي مخبية جواها إيه، وقعد يفتكر بقى إزاي تم اكتشافها، وإزاي إن من سنة 1938 كان في محاولات كتير علشان يقدروا يفكوا الشفرات ويعرفوا أسرارها، لكن كل المحاولات دي بقت بالفشل، وراح ناسخ كل النقوش الموجودة على أوجه الأقراص على ورق، وكان بيستعين بعدسة مكبرة لأن الكتابة كانت صغيرة جدا والموضوع كان صعب جدا بالنسبة له، ومع ذلك ما استسلمش وكمل اللي بدأه. ما هو لازم برضه يعرف إزاي أقراص عمرها 12,000 سنة تكون منقوشة بدقة كده، ورغم إن الكتابة صغيرة إلا إن السنين ما أثرتش في معالم الكلمات أوي. فيا ترى إيه كان غرضهم من النقش على الأقراص؟ وبعد تعب كتير من البحث والتفكير قدر العالم الصيني يوصل لفك بعض الرموز وترجمتها علشان يعرف يقرأها. فضل كده يفسر جملة ورا جملة وسطر ورا سطر لحد ما قدر في النهاية إنه يفك شفرة كاملة، والشفرة دي كانت بتخص قوم اسمهم قوم دروبا، واللي كانوا كاتبينه كان صعب حد يصدقه. كانوا بيحكوا عن سفينة فضائية نزلت متحطمة على كوكب الأرض من 12,000 سنة، واللي كان على السفينة دي هم شعب الدروبا. فلما خرجوا من السفينة ونزلوا على كوكب الأرض لقوا كهوف جبال الهيمالايا قدامهم، فقرروا إنها تبقى ملاذ آمن ليهم ويعيشوا فيها ويصلحوا بعد كده السفينة. وكانوا مسالمين جدا، ولكن كان في قبيلة تانية اسمها قبيلة هام ساكنة في جبال قريبة من جبال الهيمالايا. القبيلة دي خافت من شعب الدروبا ليكونوا جايين يحتلوا أرضهم ويخرجوهم منها، فحاربوهم علشان يمشوهم. بعد وقت القبيلة دي فهمت إشاراتهم وعرفت إنهم مسالمين، فسابوهم يعيشوا جنبهم، وكان مكتوب تاني إن شعب الدروبا ما قدروش يصلحوا السفينة بتاعتهم، وإنهم كده هيقضوا كل حياتهم على كوكب الأرض ومش هيعرفوا يرجعوا كوكبهم تاني. المهم ركز معايا شوية في الكلام اللي فات ده، لأن معناه إن ممكن يكون ليهم أحفاد، واحتمال كبير يكونوا لسه عايشين معانا على كوكب الأرض، وخاصة إن المكان اللي العلماء اكتشفوا فيه الأقراص دي ما سكنش فيه غير قبيلة هام وشعب الدربة، فهم كده مش عارفين يحددوا مكانهم، لأن الشعبين دول اللي هم هام والدربة لا هم تبع شعب التبت ولا هم تبع شعب الصين. سنة 1968 جه عالم روسي اسمه سايدوسو
قال أما يدرس العناصر المكونة للأقراص الحجرية دي يمكن يوصل لحل الألغاز اللي ذكرناه. المهم إنه اكتشف إن الأقراص الحجرية الغامضة دي مصنوعة من مادة الجرانيت اللي بتحتوي على تركيز عالي جدا من مادة الكوبالت وبعض العناصر التانية، وده اللي مخلي الأقراص من أشد الصخور صلابة والنقوش ما اختفتش من عليها. يعني عوامل التعرية مش بتأثر فيها قوي، مفيش أي بشر أو شخص عادي يقدر ينقش بالنقوش دي على صخور قوية كده بإيده، خاصة لما يكون مر عليها 12,000 سنة. فأكيد الصخور دي منقوشة بالليزر أو بمعدات تكنولوجية تقدر تنقش النقوش دي. واكتشف كمان العالم الروسي إن الأقراص الحجرية دي لها خصائص كتيرة، من أهمها إنها موصلة للكهرباء. وفي سنة 1974 جه مهندس نمساوي اسمه أرنست فيجنر راح زار متحف بانبو في مدينة شيان في مقاطعة اسمها شانسي، وهناك في المتحف شاف قرصين من أقراص الدربة، ويقال إنه حاول يستفسر عن الأقراص دي من مدير المتحف، لكن المدير ما قالوش أي حاجة، بس سمح له بإنه لو عاوز يصور قرص من الأقراص دي عن قرب فمفيش مشكلة. ولما فيجنر صور الأحجار ادعى إن فلاش الكاميرا ضيع الكتابة المنقوشة وما بقتش واضحة. والغريب إن سنة 1994 اختفت الأحجار من المتحف ومعها كمان المدير. والحد اللي قلناه ده لسه فيه اكتشافات غريبه، لان سنه 1995 نشرت وكاله انباء الصينيه انها اكتشفت في سيشوان مقاطعه قريبه من جبال بايان كراولا. المقاطعه دي كان عايش فيها قبيله صغيره معزوله عن باقي العالم. القبيله دي بتتكون من 120 شخص، ما قدروش انهم يصنفوهم هم تبع انه قبيله عايشه في المنطقه، ولكن اكتر شيء لفت نظرهم انهم اشخاص قصيرين جدا، بمعنى ان طول الفرد منهم يعتبر متر و6 بساط. ولحد دلوقتي ما حدش عارف اي حاجه عن القبيله دي غير اللي وصلوا له. وفي اكتوبر سنه 2007 طلعوا احفاد الدكتور سمنوى اللي اتكلمنا عنه في الاول انهم قالوا للصحافه ان جدهم ساب ليهم في البيت عينات كده من هياكل عظميه علشان يدرسوها، وبالفعل اخذوا العينات دي وقدموها للمختبرات علشان يحللوا الحمض النووي. واللي عملوا ده سلط الضوء على اكتشافات علميه كتيره محدش كان يتوقعها، واهم الاكتشافات دي انهم لقوا احفاد لقوم الدربه في قريه بعيده في الصين، ولحد دلوقتي بيبحثوا في الموضوع ده. وانا بقى عندي ليك سؤال، هل فعلا في فضائيين نزلوا معانا في كوكب الارض وعملوا مجتمعات بدون ما نشعر بيهم؟ جاوب تحت في التعليقات، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس. كان معكم مصطفى العشري من عجبستان، اشوفكم ان شاء الله الحلقه اللي جايه. السلام عليكم.